يا ابويا تمر علينا وتنشد الناس على صاحب البيت تقول وينه يا ابويا. مؤسسة رائد المحمداوي تقدم لكم الناعي سيد حسن الفخاتي. يا ابويا تمر علينا وتنشد الناس على صاحب البيت تقول وينه، يا المعودنا ملقى وطيب الاخلاق، وعلى هذا الاساس تعودينا يا ابويا. صعبة وحيل تكلف كلمة الموت، صدق صارت يا ابويا وما تجينا، ضيعنا الحنان ومركز الطيب من حين رحلت روح الحنين، لو ترهم فدينا ارواح وعيال لاجلك لجين امرك مو بدينا. للشاعر احمد الربيعي. ولدايك ولدك والهضم غاطينا والنوح، اخوتك ابويا اخوتك ولدك والحضم غاطينا والنوح، وعلى فقدك يا ابويا تمرمرينا، جارك والمحب وعظاك رادوك يا ابو ملقى الحلو اطباع زينه، ونين القلب يوجع وانا ونيت، وقلب الدوح ما يلحق ونين، بجالك مضوى كان النزل يتريك، وحس اظلم نزلنا ونطفينا يا ابويا. آخ هجرك شلح بصوص عيني، امرادف عليك اصبح ونيني. ترى البيت بلا اخو بلا خال بلا ولدها موحش يصيرها، يا منكم الما فقد الاخو فقد الشهيد، سرورك بالدنيا ها بقعدة احبابك، الله يساعد قلبك سيد زين العابدين. يا حجرك شلح بصوص عيني، امرادف عليك اصبح ونيني، شاكون تسمعني وتجيني، حاجز بينا وبينك وبيني، ابويا شال ابويا شال اخويا وضيعاني، دفان كام من هال التراب، عور دليل والقلب عاب، وياي دفان كم دفان كم من حال التراب، عور دليلي والقلب عاب، الروح مقبل صابها صواب، ينزف وراكم دوم ما طاب، ما طاب يا جرحي لو يتهوم، ينزف ويوجعنا من هدوم، يا علم الاسود يا علمهم. صعب يجيبون علم اخوك ها ابوك عزيز فاقدها، يا علم الاسود يا علمهم، طفى يضوى عيونه ونزلهم، ترى مقعدكم ينشد عليكم يا اخويا، ترى مقعدكم ينشد عليكم، مشتاق من يسمع حجيكم، ترى مقعدك يا منشد عليك مشتاق من يسمع حكيك خطاركم يستلذ بيكم يشرحكم يوم اللي يجيكم. بويا بويا من صدت روح روحي ترى المقعد كم ويزيد نوحي. غميجات وينزفن جروحي آخ آخ آخ. بويا بويا وعمله ابونا ما علي السومه وعمله قل بياده والارهاب وعمله وعمله مصيبة صارت بعجرك وعمله بقلبه والطريق ابعد علي يا ابويا. اي مرة اصيح اخ يوم جفيت مرة الفرقة دوم ما تنحمل يا ابويا. اي الفرقة دوم ما تنحمل يا ابني. آي عضيد مرة يا حاد العيس بي الضعن مرة ابوي وياك مرة رجوك بيه. للشاعر مصطفى خزعل المشتتة وهذه الأبيات. يا ابويا يا جناز يا جناز جرحك لا يجسه ترى ماخذ للسلف وياك ونسه. يا جناز جرحك لا جرحك لا يجسه ماخذ للسلف وياك ونسه. انا بجال القلب ما حد يمسه. اواسي السادة بن عمومتي بهذا المصاب واسال من الحسين من عليهم بالصبر والسلوان ويتأسون بجتهم الحسين. ترى من يوم الجبان نوح للسايا يا الماشي يا الماشي طريقك هيك منك لا تبعد علي خاف مراك. ويا شالح دليل وما خذ وياك يا ابويا وقلبي تحتي الهموم يا راك سيفك يا وقت حات سيفك يا لزتيت محبوب على كيفك سيفك يا وقت حات سيفك سيفك يا لزتيت محبوب على كيفك. بالعباس ما هدك وعيفك امشي بالدرب خل وليفك. كلا من عليها بالقدر فات تاليته يموت ويمشي الانسان. كلا من عليها بالقدر فات تاليته يموت ويمشي الانسان. بس الزينب لكون بدمع تنعان خلت بالطفوف هواي خوان يا ابويا. آخ. اي بعد اذكركم بجدكم الحسين. هذا السيد من خدمة الحسين، السيد عبد النبي رحمة الله على روحه، زين العابدين. شو يوصي الامام الحسين؟ يوصي زين العابدين ببناتها، اي بزينب، بالعائلة. انا اوصيك من اموت يا ابني، انا اوصيك من اموت يا ابني، اشوف الموت يا ابويا يا ابويا قربني. انا اوصيك من اموت يا ابني، اشوف الموت يا ابويا قربني. وصيتان ببنات لو تحبني، دمع عيونهن راح اسلبني يا ابويا. اي والله وصايا ها العائله، ها البنات ابويا الاولاد. اي وصيت ببنات لا تحبني، دمع عيونهن راح اسلبني يا ابني. سلين على فراق ومصابي، يكظ ومشيت بلي ويل. ترى نقعد سوا بزاد وشرابي، عزيزات والله يا احبابي. بويا يا سمعت سكينه وقامت تحوم، سمعت سكينة وقامت تحوم، وقلبها بالوصيحة المردوم. وقالت بعد يا ابوي ما قوم، ترى بس صورتك ظلت قبالي، وفراقك يا اخويا، وفراقك يا ابويا يا ابن امي هدم يا ابن ام حالي. ترى راح يقل الولد خالي، راح يقل الولد خالي. عالحيطان ظلت بالصور كايم، والبيت ظل خالي من السمكم، وتراب القبر يا ابن امي يا ابويا ضمكم. آخ هم ترجع بعد وترد الايام، يا شوفتك صارت بالاحلام. أوه شال ابوي شال اخويا وعمى عيني. بويا يا اخ، ايش عجب قلبك تعطل عيب عناك، لو ان ترجع مشينا عليك عناك، اموت شلون ترضى بعيد عناك، ودي ود عباس يمشي ارجوك بيه، اي ود عباس يمشي ارجوك بيه يا ابوي. الله، بعد صورة من صور كربلاء، زين العابدين وهو يصارع الموت ولكن يرسل عتاب إلى الأحبة. آي من يستها روح تريد تطلع، من يستها المنايا ما قلت بيها، من يستها يا ابويا الموت عينه، من يستها اريد عيونكم تبكي علي. يا للشاعر مصطفى خزعل المشتتة وهذه الابيات بعد نعاتب حق الابو. ابويا عبال نلتم لمة احباب. بعد شو يعود اخوك هاي الاخو، شو يعود ابوك يا الولد ها، شعود الأحبة، شعود الشهداء. نتعسى بزينب أم المصائب، نتعسى بزين العابدين سلام الله عليه. عبان نلتم لمة أحباب ونتلاقى أخويا بعد الغياب. ترى من فرقتك ما طاب الأصواب، والشيب تارس عتبة الباب. وين الأبو وين الأبو وين الأخو وين الولد وين الولد وين الأخو وين الأبو، وياما وياي مثل هلال خلافه مقباي. سادة ترى الفاقدين عزيز ها، وأدري بكم كلكم خدمة الحسين ها، وتقيمون مجالس وسادة ها، وجدكم الحسين، وتتأسون بعمتكم زينب، تتأسون بجدكم الحسين ها. آي وين الأخ وين الأخ يا ابن، وين الأبو وين الأخو، وياما وياي ترى مثل الهلال خلافه مقباي. تقتل كتل فرقد كمعضاي، ظليت اغصن حتى بالماي. ابويا عنا وعلي اليوم اخوتي يا ابويا. وفق الشاعر حسون الكعبي، لو شال الولد لو شال الابو الاخو، لو شال اخوك البيت ينهار. وكل يوم حقك لو ان تحتار، ضيعت اخوك وشمعة الدار، ضيعت ابوك يا ابو، ضيعت ابوك واخوك وشمعة الدار، الداير ابويا، وحس اخوك بقبره خطار. خويا الاخو خويا الابو ياهو ياهو اللي يسده، وعيونه من الدمع رمده، والزلمه كون اخوانه عده، الوقت ما يوم يتعدى. يركض الحيل وتعمل عيون، لو منك اخوانك يشيلون. الله. السيد عنده اولاد اختها، يصير خاله نتأسى بزينب لما قدمت اولادها فدا لخالهم الحسين فداء. شو نقول بحق الخال ونتأسى بالحسين ها؟ خالك مثل ابوك تنقب ونوح، وحق للزين لو كثران الجروح. خالك هو السلوى يصير للروح، ما خلى حمل لابن اخته مطروح. خالك هيبتك والخال مريود، واذا ميت ابوك الخال موجود. ما تهتم بضيج وتبقى مسنود، خوالك عازبيهم هم وادم حيود. على خال الولد مشدوه باله، وثوب الحزن يا وادم حلاله. ابوك يموت والخال بداله، خالك خيالك. انا خالك ابويا يا ابويا. يا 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 اي ابيات الدعاء. يا اخ رمشة عين ابوك اخوك يروح صعبة، وانا مقصر وما جازيت تعبة يا ابو. يفززني وول بالليل الاربعة، يا الماشي بابوي يا الماشي باخوي منين دربه. اي موفق الشاعر مصطفى خزعل. عقب في نعيش ذلال غربه، بسك يا زمن طقات كافي، قلبي من وجعتك عيب شافي. يمشي يمشي منقب وممشاي حافي، بيت الجان يضوي اليوم طافي. بعد وين اخذ صورتكم ساده حضور غياره، وين الى عمتكم زينب روح فداها. اكيد نتأسف زينب لما تسأل عن اخيها الحسين وهي حائرة مهمومها، قالت انشيد انشيد انشد على ابن ام الجفان. اي هنيا لك التوكل اقدم على زينب، ترى تحتاجها بالدنيا وبالاخره. هلا بدموعكم. انشيد على ابن ام الجفاني، غريب وداع قلبه وودعاني. هاي فراق اخي عذباني، حظ والحزين يمشي ولقاني. شنو بعد زينب عتابك؟ حيرة اليتامى بيهم شلون مهضومين وبكثر يقعدون، ترى يسولف علينا وحلو العيون، شامخ لو قعد ويل يقعدون. كون انخاه كون انخاه هسه ويقعد الزين يا ابن امي، زايد مصاب الروح مرتين، ترى ما يقعد علي نايم حسين، ما يقعد علي نايم حسين. آخ بويا يا خيمتنا الكبيرة، وستر بالدار بويا، عفتنا شلون بويا وقلبك شقال، وعشت سنين بويا وعمر وياك، اخوي ابويا انت وعضيدي، الظهر الحزام والايام العسر يا ابويا هرجاك. الشاعر عباس قويم الكعبي. ردتك عون لي وتفزع وياي، لو ضكني الوقت وبضيج تنخاك، اعيش شلون عقبك واقدر انساك، حاير بيش يردك فكر مشدوه، خذاك الموت منه وغفله باقاك، خذاك الموت مني وغفله باقاك. حسين شحال قلبك تحمل شلون، ترى من طاح القمر واحنا لمقفاك. اي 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 يا ابويا، ريض علينا شبيك يا بين، شمالك يا دهر تاخذ الزين، احنا نوصفه وعنا مبعدين. روح اصبحت كلش نحيله، وفراق القلوب ما بي حيله، عقب عينهم روح ذليله ذليله يا ابوي، يا عين ابوي، اشمطب للدار والقى الدار ظلماي ظلماي، بكيت ولا بعد بالعين ظلماي ظلماي، يا شمعتنا الكبيرة اليوم ظلماي، على فراق الابو لانصب عزية، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، إنا لله وإنا إليه راجعون.